إذا ما كفتك قاع يشيلك راسي. هلا وخدامك هواي عشت عاشقتك الراية، هلا من قلب الحكاية يشيلك راسي. يا زاير تكبر جروحي إذا تجزوني، تعب بس التعب يسوى بعد عيوني. علي شد حيلك وحيلي اريد اتعب لك ادعيلي، فضل خطوة تهديلي يا بعد عيوني. ولت تعبونه تطيب جراحه، وحق الخطوة تمشوها تعبكم راحه. لو 100 هلا بدارك مضيفك واحنا غفارك، سنة مثانين اخبارك تعبكم راحه. عمر ما حاسب ايامي يمر قدامي، اقول الخدمة الزايرة ضم ايامي.